سيداتي آنساتي سادتي، هذه ليست أول مرة يصيبنا فيها هذا المصاب، ليس الأول ولن يكون الأخير، ولكن البشرية عندها نزعة سرفايفل عنيفة. عشنا عبر السبانيش فلو وH1N1 وسارس وميرس، وصار عندنا مخزون معرفي وتكنولوجيا تساعدنا لاستمرار البشرية. طبعا أنا هنا أتكلم عن البشرية بشكل عام، أنت لو لا مبالي وما تغسل يدك ممكن تودعنا بكرة، بس أنا عندي أمل فيك إنك واعي وعاقل، ويمكن تحتاج وسيلة إعلام مختلفة عشان تقنع. خذ عندك دقيق علميا لطيف دراميا مشابه جدا للي مرينا فيه اليوم. فيلم يراجع كونتيجن. فيروس خيالي باسم MEV1 بدأ في هونغ كونغ من وطواط لخنزير لجوينيث بالترو اللي أخذته معاها للولايات، ومن بعدها انتشر في الكوكب. ونشوف خلال الفيلم البشرية من أطباء، علماء، سياسيين، إعلاميين ومواطنين في مواجهتهم للوباء. نزل في 2011 بإنتاج وارنر براذرز وإخراج ستيفن سودربيرغ، المخرج اللي عطانا قبل كذا ترافيك وسلسلة أوشنز، وكان بأداء مجموعة كبيرة من الممثلين. نجح نقديا وعلى الشباك، واتنسى لسنوات حتى مطلع 2020. مع انتشار الكوفيد 19 كثير من الناس جاهم ديجافو ويرجعوا يشتروه ويحملوه وترتفع مبيعاته مرة أخرى. والسبب بكل بساطة إنه الفيلم فعلا يصف بدقة ما يحدث حولنا الآن. أسقط الضوء على تأثيرات الأوبئة، وورانا سرعة انتشارها المرعبة بصريا، وشرح لنا أهم أدوار الناس اللي تساهم في احتواء هكذا فيروس في دراما جميلة، اللي أنصحك تروح تشوفها قبل ما تكمل المراجعة لأني حبدأ أحرقها. Let's go. The average person touches their face 3 to 5 times every waking minute. In between, we're touching doorknobs, water fountains, and each other. Beth. No, go up to your room, honey. So we have a virus with no treatment protocol and no vaccine at this time. أكثر ما يميز كونتيجن في وجهة نظري إنه أحداثه بتصير على سكيل عالمي. استعرض لنا القصة من وجهات نظر شخصيات متعددة بكاست ممتاز، ابتداء من المواطنين والعوائل المحجورة المتضررة، لمنظمة الصحة العالمية والأطباء، لمراكز محاربة الأوبئة والعلماء ومؤسسات سياسية وعسكرية وإعلامية، اللي أثناء حربها مع الفيروس يظهر لنا خوف واستغلال وضعف بعضهم وبطولة وتضحيات آخرين. On day one there were 2 people and then 4 and then 16. In 3 months it's a billion. That's where we're headed. تون الفيلم بشكل عام علمي واقعي سوداوي. فيروس MEV1 كان فتاك، يقتل خلال يومين فقط، ومعدل انتشاره عالي جدا، بالإضافة لكذب وإشاعات منتشرة تزيد الوضع سوء. حجر كلي ونقص في الموارد وفوضى عارمة وقبور جماعية لملايين الجثث. لكن في النهاية استطاعت البشرية في الفيلم إنها تتغلب على الجائحة والبيروقراطية واليأس ويجدوا لقاح للفيروس. World Health Organization is sending an epidemiologist to Hong Kong. It's hard to know what it is without knowing where it came from, so our first job with these things is always to find ground zero. جوينيث بالترو رغم وقت ظهورها القصير بشخصية البيشنت زيرو، أول شخص يصاب بالفيروس، كانت مميز. مات ديمون أيضا زوجها اللي كان عنده مناعة من الفيروس وصل لي أكثر شخصية آركها موجع في الفيلم. كيت وينسلت كانت جيدة، وجود لو اللي كانت شخصيته بلوجر ناشر إشاعات خلاني أكرهه فعلا بدع. فيشبرن ممتاز، وبراين كرانستون مكان ما تحطه يكون ممتاز. Yes, Mr. White. Science. When the word goes out, there will be a run on the banks, gas stations, grocery stores, you name it. بشكل عام ستراكتشر كونتيجن أبرز القصة أكثر من الشخصيات. ممكن جدا إنه يخلص الفيلم وما تلاقي نفسك ارتبط بأي شخصية منهم بحكم وقت ظهورها المقتصر، لكنك أكيد حتخرج من الفيلم بفكرة علمية جيدة عن الأوبئة والفيروسات وتفاعل البشرية معاها. سينمائيا الفيلم يقدم ما يعدك فيه، استخدام موسيقي فعال من غير مبالغة،
تصوير كان جيد، ما في تصوير جمالي برضو مبالغ فيه، يعني ركزوا أكثر رغم أنه الفيلم تصور في 5 دول مختلفة، إلى أنه التركيز كان أكثر على تقديم نظرة دقيقة وثائقية عن الموضوع بنكهة درامية جيدة، وأشوفهم نجحوا. Now in the movies, it's quite different. There's a group of handsome epidemiologists ready to go. They move in, they save the day, but that's just pure Hollywood. خلونا الآن نجرب نعمل مقارنة بسيطة بين فيروس MEV1 الخيالي من الفيلم وفيروس كوفيد-19 الموجود في الحياة الواقعية. MEV1 بآر نوت 4 قتل ما يزيد عن 26 مليون شخص خلال شهرين بمعدل وفاة 25%. كوفيد-19 بآر نوت يقدر بين 2 و2.5 قتل ما يزيد عن 330 ألف شخص خلال 6 شهور بمعدل وفاة 2%. لأهداف درامية فيروس MEV1 كان أشد فتكا وعدواه خرافية، لأنه في الواقع مستحيل أنك تصاب بفيروس وتنقله في نفس اليوم أو اليوم اللي بعده. الفيروس يحتاج وقت داخل جسمك عشان يصير معدي. ولكن لأهداف درامية أيضا استجابة البشرية في الفيلم كانت جدا سريعة وفعالة، وفي ناس قامت بتضحيات وبطولات أدت إنهم يلاقوا لقاح لفيروس MEV1 خلال 6 شهور، وهذه فترة مستحيلة. If we even had a viable vaccine right now, we would still have to do human trials, and that would take weeks. And then we would have to get clearance and approval, figure out manufacturing and distribution. That would take months. تقييم فيلمر لستيفن سودربيرغ's كونتيجن هو 7.5 من 10. ختاما أعزائي، كونتيجن كان أقرب للواقعية من المبالغات الهوليوودية المعتادة، وهذا اللي خلاه مؤثر وممتع ومفيد جدا بالنسبة لي. أحد أهم أهدافي من السينما إني أتعلم من خلالها عن الحياة وثقافات الناس والعلوم، وأحترم جدا الصناع اللي يهتموا بهذه التفاصيل ويستعينوا بمختصين للحفاظ على مصداقية أفلامهم. قل لي أنت كم تقييمك لكونتيجن، وهل بتغسل يدك دوريا وخلاص بدأت تجدول حياتك على هذا الأساس، ولا لسه عندك أمل إنه حنام نصحى نلاقيه راح؟ لأنه ما حيروح يا صاحبي، لا بكرة ولا بعد. الدراسات تقول إنه حيظل معانا لفترة، ورغم تخفيف إجراءات الحجر في معظم الدول إلى إنه الفيروس ما زال موجود، فلازم نظل ننتبه ونحذر. في ناس يا صديقي أطباء وعلماء ورجال أمن مطلوب منهم الكثير في حربهم مع الوباء. انت في حربك مع الوباء مو مطلوب منك ولا حاجة. اتفرج افلام رهيبة زي كونتيجن وتعلم منها، سبسكرايب في هذه القناة، لايك اذا اعجبك الفيديو، ودايما كون فيلمر. براين كرانستون طبعا مكان ما تحطه يكون ممتاز.